هاي المرة رحلتنا مختلفة تماما. رح نروح على مدينة تعتبر قلب الاتحاد الأوروبي أو من أهم مدن الاتحاد الأوروبي، لا نيويورك ولا هونغ كونغ. ما بيتجاوز عدد سكانها 750 ألف، فيها أعلى المباني وبتضم البنك المركزي الأوروبي. هاي المدينة هي مدينة فرانكفورت. مرحبا فيكم بفيديو جديد، واليوم فيديو رائع. لا تنسوا الاعجاب والتعليق والاشتراك بالقناة. جيت بسيارتي الخاصة لأنه بعيدة عن مكان إقامتي، هو تقريبا 150 كيلومتر. رح تكون مشكلة كبيرة إنك تجي تسكن هون. أنا يحب تاكسي، أنا في حب تاكسي، هو في حب تاكسي. وصلنا على مدينة فرانكفورت. تكون مشكلة كبيرة انك تيجي تسكن هون، لانه انا بال 2015 حاولت اجي واسكن بهي المدينة، ضليت 15 يوم عند حدا بعرفه، عند صديق، وما قدرت لاقي بيت، والبيت اللي لقيته كان غالي كتير، وطبعا هذا الشيء كان بخالف وضع بالوقت اللي كنت فيه هون. نصور من الداخل ومن فوق. اليوم ومن فترة طويلة هي أول مرة بصور فيديوهات من جديد، لأنه أنا عم بصور فيديوهات وعم بدرس، عم بشتغل، ضغط من الوقت ما عم بقدر أصور فيديوهات بشكل متتالي. بالفترة الجاية رح يكون في وقت أكتر، رح يكون في فيديوهات أكتر، بس بدي كمان شوي وقت بخلص تقريبا دراستي وبصير عندي وقت أكتر فيني نزل فلوجات أكتر. بالفترة الجاية رح يكون في فيديوهات كتير حلوة، رح يكون في فيديوهات انتاج اكثر، لانه صار معي انا شخص او شخصين ثانيين، بصير المونتاج بشكل افضل. اليوم طبعا نحن بمدينه فرانكفورت، المدينه المشهوره تقريبا باوروبا كلها من الناحيه الاقتصاديه. مدينه فرانكفورت فيها البنك المركزي الاوروبي، المدينه الوحيده اللي فيها اعلى البنايات باوروبا، بالمانيا على المستوى الاول، وتقريبا على مستوى اوروبا كلياتها. طبعا فيها كثير معالم، فيها كثير شغلات، وهي أكثر شيء المعروفة اقتصاديا. فرح ناخذ جولة من داخل المدينة، ورح نقدر نصور بدرون كمان من فوق. ممكن يكون الفيديو شوي قصير، نحاول نطلع نصور من فوق. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason